غدار كذاب تشوفيني غسال غدار بدال mais t'as pas quitté mon cœur. أنا اللي نبكي ونسى في بالي قسمت لي قلبي وانت ما على بالي baby حابة ننسى حكايتي معاك c'est pas facile قلبي ما يعرفش الصح. Tellement je t'aime, je t'ai tout donné, hey, je t'ai pardonné, tu m'as abandonné, hey. T'es devenu mauvais, baby je l'ai vu, كاع الشي اللي قالوا لي عليه ما توليش غير روح في الأمان. Je m'en fiche, ما راح تلقى وحدة كيما أنا. غدار كذاب et tu finiras seul. غدار بدال mais t'as pas quitté mon cœur. Tous les mêmes, tous les mêmes, نتوما tous les mêmes. تكذب عليا وتحلف simplement ouais, si simplement ouais, exactement ouais. لو كان غير سمعت الماما ضيعت لي وقتي bêtement. C'est la vie c'est pas دوكا c'est fini وتخلصها تخلصها غالي ما توليش غير روح في الأمان. Je m'en fiche ما راح تلقى وحدة كيما أنا. ما توليش غير روح في الأمان. Je m'en fiche ما راح تلقى وحدة كيما أنا. غدار كذاب et tu finiras seul. Retard, peut-être, mais t'as pas quitté mon cœur. أنا اللي نبكي وانت في بالك قسمت لي قلبي وانت ما على بالك. Hey, hello. How are you today? السلام عليكم ومرحبا بكم في أفضل حصة عندكم وفي أفضل chaîne télévision عندكم اللي هي One TV. مرحبا بكم. نعم، ولينا في حلقة كوكتيل اليوم. جبنا لكم des super artistes que vous adorez، اللي تسمعوهم، اللي تحبوهم. مدام قعدي ما تبدليش. مرحبا بال public. مرحبا ب les musiciens ديالنا la team musical على رئاستها ابو بكر معة الله. مرحبا بك دي جي نيسو. How are you there? J'espère que tout le monde va bien وانتم vous avez passé une belle semaine. ان شاء الله راكم ملاحك وقاعدين قدام la télévision وراكم تشوفوا في هذه الحصة الشابة، وان شاء الله نجوزوا وقت هايل بالطبع والشان. ما نطولش عليكم، نرحب به الشاب مومو. مرحبا بك خويا. الله يسلمك نوميديا. شكرا على هذه الدعوة، شكرا على الحضور. تحية للمشاهدين راهم حاضرين معنا، تحية للمشاهدين داخل وخارج الوطن، تحية كبيرة l'orchestre Why Not. صحيح. وشكرا. Un chanteur qui est super اللي نعرفه من بكري. ودرنا الحان وشباب كيف كيف. ça me fait tellement plaisir كي راهو معايا هنايا اليوم عامر جليد. مرحبا بك خويا. الله يسلمك. la scène توحشاتك. الله فيك ميديا. هذه الاخت الصغرى نتاعنا، كانت اختي، هذه اختي، تربيت معها على اساس اختي، والحمد لله يا ربي وربي يحفظها. وشكرا شكرا شكرا على المبادرة هذه، و même les artistes اللي معنا ما شاء الله، الله يبارك. يحفظك، شكرا. واش راح نقول لك اختي؟ ما قدرتش، عاجز يعطيك اللسان عن الصحة. القول، الله شفت يرضى انا عليك. الحان وشباب كي كانوا يجرونا صباح 6 الصباح، ما فهمت انا شكون نديروا sport يا اخو. كانوا ينوضونا على 6 تاع الصباح، نبداو ندوروا ونديروا sport. بصح مليحة مليحه، الحمد لله يا ربي، كانت فكرة شابه. ونحيوا بالمناسبة عامر بهلول، جماعة سمير حامل، الناس اللي كانوا معنا. كانوا بزاف ناس الله معنا، يحفظهم كان ابراهيم طيبين. حضرباش، إبراهيم، يوبا اجراد، يوبا. وسماحة عماد. الله يرحمه. عماد باشا. وسماحة الله يرحمه، c'était مصطفى بالخير. مصطفى بالخير، شفت؟ مصطفى بالخير. يما شفت عليه. خلي ما نتجبدوش واش كاين، شفيت عامر. OK، كاين معنا une étoile montante، راهو طالع في السينما، اللي جا جديد وراهو داير حاله، الهادي دوار. Ça me fait plaisir d'être là, à votre table. C'est la première fois pour moi en plus. Les studios sont magnifiques, le public, mashallah, vraiment. c'est la L'équipe, première émission تاعو. Exactement, عليه. c'est mon premier plateau TV. parce que راح يولي star، هذا star شاء كبير الله، surtout في إن شاء الله، السينما ان شاء الله. Merci beaucoup. Inch'Allah, ala kulli hal. Ça me fait plaisir, merci Tout le beaucoup. plaisir est pour moi. On a une magnifique dame aujourd'hui avec nous. عبير بوجلال، مرحبا بك. الله يسلمك، merci beaucoup. Ça va؟ Ça va super، انت واش راكي؟ الحمد لله. الحمد لله يا ربي، merci beaucoup pour l'invitation. تحية كبيرة لل public اللي راهو حاضر معنا، l'équipe technique اللي كنتي تاني، ميرسي. شكرا، tout le plaisir est pour nous. ها مشاهدينا الكرام، tout le plaisir est pour nous. شاب معيز، اي اي. السلام عليكم، ça fait plaisir اللي رانا معكم هنايا. نشكر les musiciens تاعنا ونشكر الجمهور اللي راهو حاضر بقوه. زيدوا عطونا سبقه حره عليكم كامل. نشكرونا ميديا بزاف على الدعوة هذه، surprise، ça fait plaisir، وان شاء الله تكون دعوه خير. ان شاء الله. واحلى إن شاء الله. تحية لكم. في الكليب تاعهم ما يبانوش كاع هكذا، بصح شوفوا في الصح كيف يحشموا، هايلين كذا. نا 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 لا غير ça fait plaisir vous soyez là والله. ربي يخليك، je suis entourée ça fait de plaisir. belles personnes aujourd'hui. راني يخليك. انا ملاح اليوم. كريمو بلاك هو يداع. يو، فرحان بزاف كي راني معكم اليوم، فرحان كي راني معاك نوميديا، والله ça fait plaisir. واش حبيت نقول؟ ان شاء الله نفوتوا واحد l'émission اللي بزاف شابه. ان شاء الله. باينة. باينه. باينه. هيا صاي. وكانت باينه. OK. OK، bon، ما نطولش عليكم. Normalement نديرو quiz، mais vu que عندنا deux super chanteurs اليوم، علاش نروح ندير لهم quiz باش يروحوا ويديروا؟ ولا باش est-ce que تعرف تايك؟ تعرف تايك، le chanteur français تايك؟ C'est un chanteur اللي يحبوه بزاف النساء parce que يغني بزاف للنساء ويفهمهم. انت version تايك تاع الجزائر. الجزائر. Grave، شغل جاي شغل تتبدلهم، شغل تحكي للنساء ولا ما على باليش، شغل تجلب هاد صح ولا لا؟ لا تعرف تايك؟ شكون تايك toi؟ Eh ben كي نكملوا l'émission روح تسمعوا، روح تشوفوا، تفهم باللي à chaque fois je me dis مومو c'est le تايك تاعنا، tu vois، parce que يغني المراة والمراة تحس به. احكي لي على الاغاني تاعك. اغاني تاعنا نعاودوا نوليو سي كيكو ال parolier، كما اغنية تاعي انا عشقه فات الحدود. كتبها لي سي كيكو ال parolier اللي نحيوه. سي كيكو ال parolier هو اللي كتبها لك؟ هو اللي كتب لي عشقه فات الحدود. OK. En 2017. D'accord. مع بعضنا. مع بعضنا 2017. 2017 كنا نتلاقاو في بلعباس. في بلعباس، يعني نوجه لهم تحية تيبو بلعباس. هو يسجل. كاين اغاني، كيف راح نفهمك؟ شغل تحسهم. تحسهم. كاين واحد يغني اغنيه، كيما انا، حنا في الشرق déjà عندنا العراس بزاف، عندنا الخدمة بزاف، الناس يحبوا يسمعوا. كاين غنى اللي يغنيه فنان نحسو شغل انا نغنيه من القلب، نعاودو، alors ينجح هذاك ال cover. وعندي اغاني بزاف رومانسيه. مازالك تزيد تغني؟ مازال اغاني راهم جايين؟ مازال عندنا اعمال مع جالي باليرمو اللي نحييه، طيب حسين بن قرنه، عندنا بزاف اعمال ان شاء الله. ومن غير الاغاني واش دير في حياتك؟ Qu'est-ce que tu fais au quotidien؟ واش؟ والله نخمم باش زعما نخرج شوية من الموسيقى، projet. راهو مليحه. ان شاء الله. Bon، c'est un bon investissement. واش من domaine راك حاب دير ال projet؟ نحبوا نقرعجوا. Scoop. مع النساء وخلاص، projet معاهم. واش دير؟ حوايج، une ligne de vêtements ولا une ligne de الشيء اللي كتب ربي، l'essentiel حاجة حلال ان شاء الله. Bien sûr. ان شاء الله، ان شاء الله. Ça fait plaisir en tout cas. معليش، دوك نعاودو نقولوا لك عبير. Salut. Ça va؟ الحمد لله، وانتيا؟ الحمد لله. حبيت لله. اليوم tu te présentes للجمهور تاعنا. Alors c'est عبير بوجلال. رمضان اللي فات كاين يعرفوني محجوبة في القرقوطه، واه كنت وهرانيه وكاع، de vrai ماشي وهرانيه انا. كاين يعرفوني قايمة ثاني وهرانيه، وفي رمضان اللي فات لعبت فيهم وهرانيه كاع، tu vois، voilà je suis. قولي لنا كاع وين لعبتي. Ben لعبت في دار الفشوش محجوبه، ليزا والقايمه، j'avais le rôle principal القايمه، ولعبت في inspecteur كمال فلا. كيفاش دخلتي في التمثيل؟ En fait انا بديت ال théâtre à l'âge de 8 ans. Mouvement théâtral القليعه، تحية كبيرة لمينا الشطر، نموت عليك. مينا الشطر، un gros bisou. Oui، هي اللي كانت genre ال monitrice ديالي في ال théâtre، هي محمد حليموش كي كنت صغيرة enfant. بعد طلعنا يوسف تاوين et tout، voilà. بديت سعد القط، j'étais jeune، بدا قهوة ميمون، الخاوه petit rôle، عام الباك، et doucement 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 doucement، الحمد لله يا ربي. Super. Voilà، je suis étudiante في la fac، مازالني نقرا. واش راكي تقراي؟ Ben Türkçe bölümünde okuyorum، نقرا langue turque. آه، ما شاء الله ما شاء الله، وتغني تركيا؟ Non، وتبدا تفهمي؟ Oui bien sûr، ben Türkçe öğretmenim da. الله يعني يبارك. نقري même تركيا. شو تشم تشم تشم. Ben de. كريمو بلاك. Hello. How are you there man؟ I'm doing great. What about you? غنى، تمثيل، واش راك داير فيها؟ انا دروك تمثيل اه. تمثيل. تمثيل دروك. تغني شويه؟ شويه. واش تغني؟ دروك je fais la pop، نغني شوية la pop، اه oui، بصح تاعنا تاع الجزائر، فاهم؟ Pop pop، وتغني باللهجة ديالنا ولا Non، باللهجة تاعنا. باللهجة تاعنا. باللهجة تاعنا. C'est cool ça. Oui، ايوا ان شاء الله غادي نخدموا مع بعض هذا العام. Avec plaisir. اه plaisir. تخدم معنا في اه ستا. ما نمدوش scoop من دوك. ايوا ان شاء الله. تما راك معنا واه. او معنا في التمثيل، راهو في ال feuilleton اللي راح نديرو هذا رمضان. هذا رمضان ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله ça va être énorme. واش تحب، التمثيل ولا الغناء؟ في زوج، في زوج، والله كنحسهم. شفت؟ كنحس كيفاه؟ اه في زوج. شغل وين تحس تروح؟ ايه، parce que كنحسهم واحد زوج صوالح اللي كيكملوا بعض. الفنانين يا جمهور الكريم كلهم احساس. في زوج. ولا تعرفوهم en vrai، c'est des gens incroyables، شغل c'est des personnes اللي يحسوا بيك، اللي ما qui te jugent pas. Exactement. يغنوا لك. Voilà، genre سمحي لي قاطعتك، الممثل ولا الفنان اذا كان بارد ماهوش حيلحق الرسالة هذيك. اللي ما يحسش، اللي ما يحسش. Voilà، genre اذا كان هذاك الفنان بارد ولا genre ماهوش حيقدر يقيس ال public ولا زعما حي. الفنان ما يقدرش يكون بارد، سواء يكون فنان. Exactement. soit ما يكونش. To be or not to be، exactement. soit يامن soit ما يامنش. اه، soit يامن soit ما يامنش. En plus نحسوا شغل ال public يحس الى فيه العفسة كيما نقولوا حنا ولا ما فيهاش العفسه، c'est exactement. واش من الادوار لعبت فيهم كاع؟ عطينا كاع الادوار، ماشي كاع. ماشي كاع، خدمت كاع. اللي فيهم. بابور اللوح، خدمت الدور تاع مراد. على بالي وين خدمنا كيف. ومن بعد 11 11 خدمت فيه deux personnages. هذا العام تخدم في 11 11 ولا لا؟ شوية اه شويه، ماشي بزاف، parce que على بالك العام اللي فات انا في 11 11 مت زوج خطرات صاحبي، راك فاهم؟ Parce que لعبت والله راك ضحكت، داير هكا، هذا هكا. كيما هكا. هذا هكا. Cheers. قسما بالله، parce que علاه لعبت personnage ولعبت sosie تاعه، ايامات نيشان. نيشان. ايامات personnage زاد مات sosie تاعه وزادوا عيطوا لي هذا العام، دركا مش عارف. ما قتلوك؟ واه. شحال نزعفوا حنا في التمثيل كي يقتلونا، شغل حنا راح يقتلونا ولا. شكون تاع بصح. C'est exaspérant. والله. ديت. Yeah. عرف روحك الجمهور من فضلك. واش نقول لك، الهادي دوار، 32 ans. دواره ماشي بودوار. ماشي بودوار، exactement. OK. Ça fait 32 ans؟ ما فاهم، راك 18. ايه، parce que نحيت اللحيه. OK. لازم نخليها تنوض شويه. Bon, أنا j'ai fait la première représentation تاعي، j'avais 4 ans devant un public. C'était rien, c'était juste un petit show musical. Et le premier contact تاعي مع le public, c'est là où je me suis dit, il y a quelque chose à exploiter. J'étais trop à l'aise sur scène. هذه quand j'avais 4 ans. ومن بعد دخلت ال primaire، j'avais un prof, maître Tarek. انا على بالي عفسه بلي proposaو لك un grand film cinéma كنت صغير وما قدرتش ديرو. كان في عمري 18 ans, j'ai eu l'occasion de jouer dans un grand film, ça avec une très grande actrice. Et malheureusement, والديا قالوا لي شوف, c'est bien beau. Mais لازم تقرا، لازم تجيب un diplôme parce que le diplôme يقدر يسلكك dans la vie alors que l'acting نبدا 18 ans ايه peut-être كاع ça les va. parents يشوفوا الفن ماشي حاجة تشد، شغل حاجة éphémère، donc il vaut mieux يكون عندك عفسه à côté، bagage، شغل هذه هي au cas où. Exactement. صح. Du coup, bon, j'étais un peu triste, c'est tout à fait normal. ومن بعد la vie continue, رحت قريت فرنسا etc. ووليت كوفيد، كانت واعرة الدعوة pendant الكوفيد. الكوفيد. فرنسا، ouais. ومن بعد وليت للجزائر، ça faisait quelque temps ما دخلتش، واليوم راني معاكم ما شاء Eh ben الله. ça fait plaisir, ça fait plaisir, ça fait Merci plaisir. beaucoup. Merci beaucoup. عامر، بعد ألحان وشباب ماذا جرى؟ ماذا جرى بعد الحان والشباب؟ درت pause، شديت poste تاعي في شركة اقتصادية في l'OIC، الديوان الوطني للحبوب والبقول الجافه. تحياتي لهم، نشكرهم خاوتي والزملاء وحبابي. شغل من ثم جبت روحي شوية من الفن، العراس برك هو كي شايفه، والحمد لله عاودت رجعت 2019، خدمت مع مروان طبال générique مسلسل انين الارض، خدمت معاه موسيقى تصويرية تاع الوالدة على الام، خدمت معاه single ثاني، ان شاء الله ما بقالوش نهارات هذه نطلقوه ان شاء الله على ربي، والحمد لله يا ربي. الحمد لله يا ربي. الحمد لله يا ربي، درنا الدار، درنا، الحمد لله يا ربي. درنا الدار، تزوجنا وعندنا دراري. البيت اللي كنت دايرة في راسي بالحلال، الحمد لله. الحمد لله يا الحمد ربي. لله يا ربي. مالا تفضل اغني لنا اغنية من فضلك. يلا. ما عرفتش انا. يلا ورينا. وآي هللياي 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 يا نص العشق جامي لا يربيك بدا سبق لا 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 يا ولي بلا تهشيم احنا كيفاش يصبر والله روح يصبر العذاب يا ليلي. وهرب رحتي خسارة، هجروا منك ناس شطارة، يا وهران رحتي خسارة، هجروا منك ناس شطارة، قعدوا في الغربة حيارة، والغربة صعيبة وغدارة، قعدوا في الغربة حيارة، والغربة صعيبة وغدارة يا وهران. يا فرحي على ولاد الحمري ولاد المدينة وسيد الهواري، يا فرحي على ولاد الحمري ولاد المدينة وسيد الهواري، عديت معاهم صغري. حوادي جبل زين الودادي وادي الطحطاح حوادي جبل زين الوداد اللي ماشي ليها غادي وصيت هلو في بلادي اللي ماشي ليها غادي وصيت هلو في بلادي. ميرسي. عامر واش راح نقول لك، انا جيت لهنا خيرتها parce que استرحت لها الحمد لله يا ربي، وعلى بالي باللي نكون قدها. وحنا كي على بالك نوميديا حنا نغني tous les styles من الشعبي ورواح اندلس مالوف، تربينا على الصحراوي ثاني في الاصيل على بالي والحمد لله يا ربي. الحمد لله. وين تريح غني، هذاك هو. ديت عجبوك؟ Franchement ما شاء الله. سمع شوية الاغنية تاع مومو ولا لا؟ لا Pour être très honnête, pas du tout. عرفتو اليوم pour te dire. C'est vrai؟ Mais والله العظيم Eh ben, c'est une bonne خلعني. découverte. Ça fait plaisir. والله Ça fait plaisir والله. ما شاء الله ما شاء الله. Je suis revenu وليت العام اللي فات donc ما كنتش نشوف واش كان صاري exactement في البلاد. من نتوما بين ثلاثة vraiment ما شاء الله عليك. تصفيقه حارة. الله يعاونك. C'est toujours comme ça مشاهدينا الكرام، هما بين ثلاثة انا وعلاش؟ علاش شكرونيش؟ Le meilleur pour la fin واش بك؟ مومو تفضل تغني لنا اغنية. Bien sûr. صفقوا عليه. شكرا. هذه بخاطركم نتوما كاع، خاطر كاع اللي يعشقوا من القلب. قصدين هو تحية لأحلى orchestre. Why not؟ شحال ندمت عليك وراني نادم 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 كاع اللي درته فيك تعرفيني نبغيك انا ونيتي جاري ادي جيت روجي la vérité يا اختي ما قلتيش بلا بي وغي ما تخليش يديك خليش يديك يا سالي فيا ونسال فيك ونسال فيك. ايش الموت؟ لا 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 أبي سبيها صبك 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 إيه يلا فيريتي جبت بلا بيك انتيا دي روحتي كاع طامت عليا تروحي انا فين كبير ما تكوني عطركم ونغير ما نجمش بلا بيك انتيا كي روحتي كاع طامت عليا كي تروحي انا فين كبير ما تكوني عطركم ونغير وحده ما نجم نقولها mon amour حتى ال sentiment بيجيني pas lourd ويا القلب ديتيه انتيا كي رحتي عين حوتها ولا. يا ريت يا ريت يا ريت يا ريت. أوه أوه أوه. أو يا ريت واللي نهار اللي فيه معاك بريت، عشق القلب يضرب ديناميت بلا بيك انتيا. شوفي كي وليت هاد ال séparation الا يا بليت، بلا بيك انتيا والله كاع نغبيت. انايا وليت انتيا ال repère، وليتو تسويت، عارفيني نعشق فيك صولي بيك. ايوا la vérité ما نجمش بلا بيك انتيا، اللي رحتي كاع ضامت عليا، تروحي انا فين كبير ما بتكوني معاك مكون غير وحده، ما نجم نقولها mon amour، حتى ال sentiment يجيني poids lourd، ويا القلب اللي ديتيه انتيا، كي رحتي عين عرفت شوارع الدنيا الدنيا الدنيا. شكرا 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 شكرا. Momo, magnifique la chanson. Quelle présence. Quelle présence. احكي لي شوية على الأغنية هذه. الأغنية هذه كانت من كلمات وتلحين ميني بوس، أمين ميني بوس. أمين ميني بوس. موزع موسيقي وكاتب كلمات، نوجه له تحية أمين ميني بوس. بالمناسبة الأغنية هذه عندنا أكثر على عام اللي سجلتها، عندي عام اللي سجلتها وباقي. علاش كنت متردد باش تخرجها ولا كيفاش؟ ما طلقناهاش، خدمنا ما طحناش في، يعني ما حسيناش باللي تقيس الناس حتى النهار حسيت باللي هذاك النهار غنيتها جا وقتها لحمي شوكت والله. كان على بالك باللي دير ال buzz؟ على بالي باللي تحقق نجاح صح، ما كنتش حاط داير في بالي باللي يعني توصل راهي 4 شهور. شحال مليون؟ 37 مليون. 37 millions de vues، c'est énorme, magnifique، ما شاء الله. صفقوا على 37 مليون. وبلا ما نساو زينو طاشيشي صديق الطفولة هذا، وزكي طويل، هذه الفرقة الموسيقية عندهم واحد الاسماوات، ميني بوش، زينو باشيشي، سامي طويل. هيا خلاص كاراوكي. هما كاراوكي ساهل، c'est juste que راح تخرجوا شوية من ال style تاعكم، نشوفوا واش تقدروا تغنوا واش ما تقدروش تغنوا. عندنا DJ نيسو ici présent يمد لكم la mélodie، نحط لكم les paroles لهيه وتغنوا بين ستة. Vous avez le micro, tu chantes ma belle. Karim, tu vas chanter. Dites, tu vas chanter. اللي يقدر يغني، اللي يقدر يدخل في l'ambiance في ال mood. يلا، on commence avec la première. شيرين، شكون عنده كذابين في حياته؟ نيسو. من يتجرأ؟ صح، انا نبدا لكم الاولين وانتم تكملوا، صحيح؟ كل من سالك كلامك برجع افتكره، في الزمن ده الكدابين اتمكنوا وكتروا، في الزمن ده الكدابين ما بقوش بيبتكروا. خلاص ما بقاش وجودك عندي لون، رديت فين نودك. شوف حقيقتك عالطبيعة، دري خليك شجاع. أنا مش فظيعة ليتك تدل على الوداع، شوف حقيقتك على الطبيعة، احترف خليك شجاع. شكرا. صعبتي انا بصح. قال لك صعبتيها لنا شيرين. ها ابن عمي، ها ابن عمي. معليش. كده يا قلبي. سمعت أنا هذه خلاص. كده يا قلبي. كده يا قلبي يا بغات ال grave هذه. يا خير. هذه واعرة شوية، ماشي كاع الناس يعرفوها، ولكن معليش سينا هذا ثاني ساعة كاروكي. نوميديا كانت تحب l'occidental بزاف، l'oriental كانت شوية، دركا ولا تخدم l'oriental. كبرت تعلمت واش انا معناتها. اللي صغرت. راك تشوف فيا. عطينا la deuxième chanson. Et si tu crois que c'est eu peur, c'est faux. Je donne des vacances à mon cœur, un peu de repos. Et si tu crois que j'ai eu tort, attends. Respire un peu le souffle d'or qui me pousse en avant. Hey, hey. Fais comme si j'avais pris la mer. J'ai sorti la grande voile, j'ai glissé sous le vent. Fais comme si j'avais pris la mer. J'ai sorti la grande voile, j'ai suivi l'instant. Sous le vent, j'ai eu peur. Vas-y, attends. Respire un peu le souffle d'or qui me pousse en avant. Hey. C'est comme si j'avais pris la mer. J'ai sorti la grande voile, j'ai glissé sous le vent, sous le vent. C'est comme si j'avais pris la mer. J'ai sorti la grande voile et j'ai glissé sous le vent. Vacances à mon cœur. Vas-y, vas-y. Un peu de repos et c'est tu crois que j'ai eu tort. Je vais m'en faire ce soir. Merci, merci, c'est gentil. Désolé pour la performance. Franchement, ça va. Hein. Ça va, il fallait juste soit ça va. Hein. L'équipe ديالي تاع اليوم قال لك يعني جبت لنا غير الاغاني تاع الشرقي تاع نساء وحنا ما نعرفوش كدا منا و c'est des trucs de femmes et tout. قلت لهم صح، انا نمد لكم les paroles وانتوما غنوها كيما حبيتوا. من يتجرأ؟ يلا معين كوبلي واش حبيت خلطها. اطلق لي هاي اطلق لي la mélodie ما تشوفوا او يشوفوا. لا هكا طول يا قالوا شاوي سعيدة في حياتها. خلي ما نديروهاش شرقي، ما نديروهاش شرقي في حياتها، ما نديروهاش شرقي، ما نديروهاش شرقي. أحلامها بين عليها فرحتها في ضحكتها. وقالوا سعيدة. روح أخويا. قالوا سعيدة، قالوا سعيدة في حياتها. يا وصل كل أحلامها، يا وبين عليها فرحتها، يا في ضحكتها يا وفي كلامها. وعايشة عايشة كأنها في جنة. وعايشة في حياتها وصلت كل أحلامها وبين عليها فرحتها في ضحكتها وكلامها. الباصي هذه والله المهم صوفي بابا المهم نلعبوا le game c'est le game. هيا صحة، عطينا la dernière chanson أنا وياك. OK غادي نعاود شوية صح. Hello, it's me. I was wondering if I'll have seen. you like to meet, to go over everything. They said that the time's supposed to heal, how to turn a leaf. Hello, can you hear me? I'm in California, dream about who to be where we were younger and free. I've forgotten how I feel before the weather filled. Between us and the million of mine. Vas-y, vas-y. So hello from the other side. I must call 1,000 times to tell you I'm sorry for breathing the line. Rather be So hello from the other side. Alaska side I try to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't really matter. It's not real anymore. مشاهدينا الكرام، sérieusement ça va شويه شويه سسبق عليا من فضلكم. Hello from the other side. Ça y est, je me sens chanteur maintenant. اعطونا سري حسني اعطونا. Bonjour. OK بابا، ما نطولوش عليكم، نروحوا الى العيطه. العيطه c'est une tradition في Why Not. ان شاء الله العام الجاي ثاني نديرو Why Not، ولكن العام اللي فات درنا العيطه. تسمى كل واحد فيكم لازم يخلي لنا لمسه ديالو تكون مليحة ولا ماشي مليحة في Why Not. نبداو بالاول اللي مدنا عيطه كيما حبيتو، شاوي، شعبي، راي، occidental، what you want. OK، استخبار، بعد ندخلوا كيما حبيتو. OK. صح؟ شكون يبدا؟ كاع حاطين عينيهم. نوميديا الاخت العزيزة، الله يحفظك. إيه وقلت يا قلبي ابيض. ورد علي يا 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 حبيبي رماد. خسارة فيك غرامي، خسارة نستعرفوا معاك، ضيعت ايامي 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 وقدرك ما كنتش نعرفو. انتي كنتي خدعتني وانا قلبي شريف، وانا قلبي شريف. انتي كنتي بيعتني وانا يا تايق فيك، وانا يا تايق فيك. ظالم قلبك هاني. قلبك هاني هاني، والريح اللي جاي برافو امان. كامل هاد الاغنية ديال من؟ حسن. شاب عاودوها حسن. كامل، حسن جابوني كامل عاودوها. اه oui. OK. عبد القادر فريد، عبد القادر فريد le meilleur chanteur في الراي، هو le meilleur chanteur كان في سونوستار اللي خلق ال live. كان ما كانش ال live بكري، هو اللي خلق ال live عبد القادر فريد الله يرحمه. كيفاش خلق ال live؟ هو اللي خلق ال live. ال live ça veut dire ما كانش ال live بكري، العراس والحفلات كما احنا نقولوا بالتبراح وكل شيء، هو اللي بدا. OK. كريمو بلاك واش راح تغني لنا؟ بوماري. Allez, vas-y. قمري وقمر، قمري وقمر، قمري لالا ميمونة سلطان قناوة، وقمري لالا ميمونة سلطان قناوة، قمري وقمر، قمري وقمري وقمري وقمري، قمري لالا ميمونة سلطان قناوة، قمري لالا ميمونة سلطان قناوة. والحبيب رسول الله. قمري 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 وقمري قمري لله ميمونة سلطان قناوي. سيدنا بولا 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 ميمونة سلطان قناوي. سيدنا بولا لالا ميمونة سلطان قناوي. قمري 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 لالا ميمونة سلطان قناوي. قمري لالا ميمونة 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 ميمونة. قمري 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 ما نعرفهاش وما نعرفهاش، سامحوا لي بغيت نغني. قمري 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 قمري، أنا الهادي وأنا الهادي، نوميديا وكريمو وجليد ومومو وقمري لالا ميمونة سلطان القناوة، قمري لالا ميمونة سلطان قناوة. قمري. معز give me one عيطة please. Fa mineur. Le premier jour أنا شفتك نقسم بالله إلى عشقتك، وصلت أنا من بكيت لك شفيتك شال حقدية. Le premier jour أنا شفتك نقسم بالله إلى عشقتك، وصلت أنا من بكيت لك يا شفيتك شال حقدية، واللي بغيتها ماشية والدية أنا والدية. شسرالي على خاطرها. من عشخاف كي تنايا شفت الموت بين عيني واللي بغيتها ماشي هي. ايوه خلي عليك. والدي انا والدي. هذه الاغنية اللي شاب انور جانا في Why Not ورحبنا به. c'était une émission كانت numéro واعرة، هايل هايل هايل. انور حبيبي اعطيني عيطه. نقدر نعيط بالتركيه. كي والشعب يموت على التركية. أنا حمسي. Ben senden önce de yaşıyordum, senden sonra da yaşarım. Hiç düşünme tüm dünyaya, tek başıma savaşırım. Hep zaten savaşıyorum, senden sonra da savaşırım. أيوة هذه نزيد. كملي كملي. طيب. Her yer karanlık ama korkmak sarıl bana. Sevgilim yazdım son satır bu sana. ننسى الغنى. هي تحكي لكم تهضر لكم عليا، هي تقول لكم à quel point انا هايلة و l'émission عجبتها. Bah bravo bravo. Malgré que genre خلطت جغنيات mais ça va. معليش you did it. مهم. ما مشاركة في ال game. Ah oui. Le jeu لعبتيه، c'est ça le plus important، c'est que كي تجو il faut relever ال game. Parce que نقول لكم كي تجوز ماشي مليحة نجوزها، كي تجوز مليحة نجوزها. Ici tout كاع ملاح، يقولوا لي كاع ملاح. برافو. الآن يا شاب مومو الآن يا العمري الآن كابيل وفي غثي قلعيث الزوم يقلعيث الزوم إلو عايدة عزو غيويوا. وفي غثي قلعيث الزوم يقلعيث الزوم إلو عايدة عزو غيويوا. أما تبغي ضي ثغب أي ثغب لصلي وانتي زي وزو غيويوا. يا سفريتنا ومن كيتا مازال مبريد. أو يا سفريتنا من كيتا مازال مبريد. شقت فيها النية يا حتى اللي نعميي يا كي نتفكر يا ناش كنت تقول يا شوفوا الواحد كيفاش يكون كيفاش يدور. يا وليت ما ناكل يا ما نشرب من القلب المسكينة. ما خلتنيش الكبدة خلتني نرقد الليل. عمري ما ظني العشق يا ديرة يا غير ربي صار لي بنا زلابة ما ننساهاش عاودهاش قعد لي في البال. في بليك معانا يديروا لها العقل باللي راني نبغيها ومازال هي عمري. راني معاها انا fidèle jamais changer. راني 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 قولها لنا général هي عمري. خمم فيها ليل ونهار ماشي غردي. يا وانتي كنتي avenir ما كنتيش تاع avenir. Histoire شابة sans espoir ما امنتش كاع اللي صار. عرفت هادي زاني وعوام دي زاني وعوام ما رحمتنيش نار. كنتي طايرة وعقلك طاير وانا نبغيها كاع واش كاين وانا نبغيها كاع واش كاين. كيفاش وعلاش حنش عليك يا دنيا عطيتينا غير شوية عطيتينا غير شوية عطيتينا بزاف. شكرا الشاب عقيل. هذا. يرحمه ويوسع عليه. القعدة معكم شحال شابه، والله ما تتشبع. والله القعدة تاع الفنانين وحدها، à chaque émission نقولها لهم، نقول لهم c'est vrai كاين قعدة entre amis، مع la famille، مع les amis، بصح مع الفنانين tu sens كاين une certaine connexion. اشرب معيز. يقول لك الفنان واذا ارتقى الانسان اصبح فنان، هكا normalement. كيفاه؟ واذا ارتقى الانسان اصبح فنان. اذا ارتقى الانسان اصبح فنان. parce que هذه تربيه موسيقيه، زعما الانسان يكون متربي ويدير موسيقى ويدير الشيء اللي بغاة، زعما sport وتربيه بدنيه، تربيه اسلاميه، لازم ديما التربية تكون. c'est vrai. وكي تكوني مع واحد artiste لازم ينحي من روحه بزاف باش يفهم هذاك الانسان، باش ما يديرونجيش و ça y est، l'essentiel يعطي له هواه، يعطي له، هذه هي. صح، نسقسيكم عفسه، هل الصحافة pour vous تقدر تنجح ولا تفشل الاعمال الفنية؟ يعني pour vous est-ce que الصحافة تقدر تنجح ولا تفشل الاعمال الفنية؟ Pour moi oui. تقدر تنجح وتقدر تفشل. Oui. تقدر donc. تقدر تنجح وتقدر تفشل. تسمى يقدر تكون الاغنية تاعك شابه، صح هي la communication كانت contre toi تفشل. Exactement، oui. قلت لك باللي انا خدمت déjà en tant qu'animatrice. Enfin voilà، لاني c'est vrai que في l'université قريت لغة تركيه، mais بصح درت formation تاع تقديم تلفزيوني والاذاعي، وخدمت en tant qu'animatrice، j'avais deux émissions كنت نديرهم. Voilà، j'avais un live et puis genre تشوف حقيقة انه كي يكون عندك الضيف ديالك، genre انت genre زعما كيما يقول لك واحد، genre تعليه وتبينه احسن للشعب، ولا تمدوا بالك في بعض الاحيان اسئلة تعجيزيه، مسكين، فهمتيني؟ Genre في بعض الاحيان ما يلقاش باش يريبوندي لك، genre يبقى هكا يبوغي. Voilà، exactement. يعني في بعض الاحيان نشوفوا انه في بعض الاحيان صح الصحافة لو كان دير واحد في راسها باش تحبطوا، صح تقدر تحبطوا. Pour vous شنو هي الاسئلة اللي ما تحبوش يسالوها لكم كي تكونوا dans des émissions à un moment؟ ما نحب كلش، normal، عادي. كيفاش كلش؟ ما نقدروش ندخلوا في l'intimité. كاين امور شخصية ما نقدروش باين على Voilà، الامور الشخصية ماشي كلش. ولكن لازم تواجه، تسقسيني نجاوبك à l'aise. انا ما ندخلش في الامور الخشنة، ما نحب ندخل في الامور الشخصية كما يقولوا، ولكن نقعدوا في الموسيقى. واش راك حاب؟ وانت كريمو، شنو هي الاسئلة اللي ما تحبش تسال عليها؟ شون question كاينه واحدة اللي ما يبغوهاش les artistes، شحال تخلص؟ Les artistes كاع ما يبغوش يسقسيو شحال تخلص. انا كي كنت هذاك وين بديت كنت نيه شويه، هيا ومن بعد كي سقسوني répondais، tu vois. وضربوك؟ وخطره خطره سقسوني على الحان وشباب، حنريبوندي، شفت كيف؟ مازالني نيه، قلت لك c'est incroyable، مازالني نيه. Il faut jamais répondre على هاد les trucs parce que même واحد normal يكون خدام عيب تسقسي على شحال يخلص. Déjà الدراهم c'est toujours un tabou. Exactement. Que ce soit عندك ولا ما عندك. فالبلاطو في Why Not، يعني الموهبة راهي داخله. جيتكم من ولاية قسنطينه، عازف على آلة العود. خيرت آلة العود، bon قبل كنت عازف على آلة الجيتار، من بعد ما التحقت بالمعهد الوطني العالي للموسيقى أعطوني آلة عود. من بعد كي شديت هذه الآلة لقيت فيها بزاف spiritualité روحانية بزاف، وهذه العفسة اللي كانت تخصني وما قدرتش نخرجها في الجيتارة، surtout côté أحاسيس وكذا. العود بزاف حساس. حنا كنا نقصروا spontanément، نتلاقاو تجي spontanément العفسة هذه، même si la vidéo جات اللي درناها بعثناها لكم par email مع واي نوت، صورناها spontanément، ماشي كنا نوجدوا لها ولا تما نتلاقاو في dans une salle ولا نبداو نلعبوا. بعد هذيك صورناها juste هكاك pour le plaisir. واي نوت برنامج بزاف هايل، يشجع الشباب، يشجع المواهب، واللي عنده شعبية كبيرة. انه ميديا شوفها راهي تخدم، راهي تشجع في المواهب الصاعدة. نتمنى لك التوفيق والنجاح ان شاء الله. طالب بلال حجاب، طالب بالمعهد الوطني العالي للموسيقى، عازف على آلة الكمان. جيتكم من ولاية المسيلة، عمري 20 سنة. Bon نحكي لك قصتي مع la musique en général. الموسيقى بديتها انا من خلال الآلات الإيقاعية، من بعد زاد الطموح نتاعي، شفت باللي آلة الكمان الآلة اللي نقدر نعبر بها أكثر. آلة الكمان ما عندهاش علاقة بالحزن، أني قلت لك آلة واسعة في التعبير، تقدر تعبر عليها في الحزن أو في الفرح. Bon واي نوت نشوفوها باللي حصة هادفة تشجع الفن، تشجع المواهب الشابة، وحنا بطبيعة الحال عندنا طموحات أن نرتقي بفن بلادنا اللي هو ثري جدا. نوميديا لزول نشوفها باللي فنانة طموحة، ونشوفها باللي إنسان في خدمة الفن. معكم عيسى جبارة، الطالب في المعهد الوطني العالي للموسيقى، العمر 20 سنة، أجي لكم من ولاية بجاية. الحاجة اللي خلتني نتعلم الموسيقى كان من الصغر، d'ailleurs تحفيز تاع الوالدين، la maman بحد ذاتها، وزيد مع الوقت بدينا نتعلموها شوية شوية في école privée. برنامج واي نوت هو برنامج يحفز الشباب الجزائريين والمواهب الشابة بحد ذاتها باش يبانوا، باش يطلعوا، باش ي améliorer الحاجة تاعهم. شكرا للمواهب، شكرا لمواهب واي نوت. وانتم تاني تقدروا تجوا وتبينوا الموهبة تاعكم في واي نوت. نعاودوا نحطوا لكم ال mail et vous venez، مرحبا بكم. عاودوا داونا لواحد الزمان غنينا كاع. عامر، سمعت باللي عندك un petit single راح يخرج في مارس، قلت بالك يعني لا حبيت ولا راك تعرف راح يقعد غير بيناتنا، ما حش يخرج منه. تعطيني زعما شوية a cappella؟ نعطي لك، ما كاش مشكل اختي، وتستاهلي على العين والراس. على بالي ما كلي انا غير هنيني، انا عشقتك من قلبي وانت خدعتيني، داير الامان يحسبتك عاقلة وتبغيني بي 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 jusqu'à quand هاد الغبينه منك سيفيني لا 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 ينعل بوك زهري انا وين دايني، يقولوا كاع يا وين دايني، يا وين دايني، يعايروني بيك يا بيك بلاوني، واه يا بيك بلاوني، يا بيك بلاوني. شابة رايحة شوي راي ولا غير شابة مع مروان طبال. بالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. علاش ما نشوفوش des duos بيناتكم؟ علاش ما كانش des duos entre artistes algériens؟ remarquيتو؟ انا عندي بعض الاعمال. مع من؟ عندي انا وجليل باليرمو. عندك انت وجليل؟ عندنا des featuring ملاح، بصح حاجة مليحة في تعطيني a cappella شوية divorcé. Bien sûr. هاي دايرة حاله. صفقوا لي عليه. بلا بيا كي راكي تحسي او فرحانة كي رانا divorcés، انا لا. درت كي توحشتك يا في فراشي رشيت ريحتك. لا لا ما نسيتش يا ما تلي فاتو في قسنطينة تباني لي partout. انا لا نرد عمري وندي الجاه عشقنا ما قلديش المساء. هاد الغنية تاع مومو راهي دايرة tendance، قلت لك راك taille تاع الجزائر. شكرا. Parce que باش تغني ل une femme avec qui tu étais marié ou bah tu as divorcé et tout ça. Je trouve que c'est beau, franchement. Je trouve que c'est beau. Bonne continuation, Momo. الله يحفظك. Vraiment, j'ai تقعد في هذا ال thème واللي راهم معاكم شدوا فيهم parce que يعرفوا لكم. لازم. Par exemple كنت تخدموا مع واحد كيف كيف ولكن انت يمد لك الحفسه ديالك وهو يمد الحفسه ديالو. Il s'appelle comment؟ C'est Kiko. C'est Kiko. Bah merci Kiko. Bah écoutez, وصلنا للختام تاع l'émission. J'espère que vous avez adoré, vraiment. J'espère que عجبتكم هذه القعدة. J'espère vraiment que مديت لكم des positive vibes. Qu'on a bien rigolé. عجبتكم القصرة. Que vous n'avez pas zappé surtout parce que انا نحس ونعرفكم المشاهدين الكرام مازال ما لقيت لكمش اسم، ولكن كي تبدا يعجبني هذيك تاع المشاهدين الكرام. J'aime bien. Cheers. Cheers. نروحوا الى الضيوف ديالي اللي نحبهم. اعطوني جديد ديالكم déjà قبل ما تعطوني الكلمات الاخيرة. جاية اغنية ان شاء الله عندنا اغنية ال titre تاعها عنوان انا وجري باريمون سالفيك. اغنية واحدة اخرى ثاني ال titre تاعها يسرى في اللي يعشق. يسرى في اللي يعشق، هذه وحدك ولا مع جليل؟ لا انا وجليل. C'est cool. هذه وحده عندي انا في الالبوم تاعك، وحده في الالبوم تاعو. Donc وحده تروح شوية زنقاوي، وحده تروح شوية راي. وعندنا وحده راي نطلقوها ان شاء الله في اليوتيوب. سيفار احمد كريم، نحيو رفيق المقنين، l'équipe كاع اللي l'équipe زينة. اعطيني كلمة اخيرة. كلمة اخيرة، شكرا على الاستضافة، زاد فينا النص، شكرا كبرتي بينا، شكرا للجمهور، فرحنا بزاف. C'est gentil والله، يعطيك الصحة كي جيتنا. الله يحفظك. وال public فرح بيك وحنا فرحنا بيك. Bonne continuation à toi مومو. الله يحفظك، شكرا. حبيبي. Alors, ben, نبدا بجديد ديالي زعما. Je fais pour le moment, on est en train de préparer des trucs هكذا خفاف في رمضان ان شاء الله. نتوما وين كيفاش وعلاش؟ وين كيفاش وعلاش صبيت كي نسينيو هكا على الورقات تولي جوغ. زعما ما نهضروش حتى تصدق. حتى تصدق. العفسة ديالنا هي تاع les Algériens. Et encore بين داك ولا غير نسينيو ومن بعد genre شتي مكتوب. Exactement, voilà, exactement. من داك مليح بالك ربي ما حبهاش. صح، ربي شاف فيها خير. صح، ما حجبه الله عنا كان اعظم. صح، des rôles يجوا عليك ما يجوش عليك. Exactement, voilà. Sinon, genre, pour le moment, عندي une petite marque هكا زعما راني حاطه راسي فيها، راني نخدم عليها le maximum. Marque تاع واش؟ Des produits cosmétiques bio. Bio. Oui, bio. ملاح. 100% bio. الحمد لله يا ربي. Non. C'est vrai. Oui, super. بديتي ولا مازال؟ Si, بديت الحمد لله. واسمها la marque؟ Essentia Belle. Essentia Belle. Oui. OK, Essentia Belle, marque bio. الى راكم حابين تشروا ال bio. Moi j'adore le bio, je suis une fan de bio. Ah d'accord, nous dit. Hello معز، يا العاقل تاع البلاطو، هذا هو العاقل تاع البلاطو. ربي يحفظك يعيشك. عطيني جديد ديالك. جديد نعطيه للجمهور اللي قال لي قبيلة، حبيته زعما تاع قبيلة هذيك. لا ما سمعونيش. شكرا. Allez. واش قلتوا لي قبيل؟ واش هي؟ مالكي مالكي. تغنوا معايا. ما كناش سنتين ما والو. هيا vas-y. ما تسقسونيش صاي كيتيتها وقلبي من العشق برده يبغى تلعب خليتها تاع رجاله يليق لي نجبده انا بديتها وكملتها مشي انا اللي من وذني نتقود. ما تسقسونيش صاي كيتيتها وقلبي من العشق برده يبغى تلعب خليتها مشي انا اللي من وذني نتقود يا انا بديتها وكملتها. هيا قاع معايا يا مالكي يا مالكي. هيا merci beaucoup، ربي يخليكم ان شاء الله. Ça fait plaisir، يعطيك الصحة كبرتي بينا جينا l'émission. Ça fait plaisir معنا les artistes، الله يحفظك ربي يخليكم ان شاء الله وشكرا. عفوا عفوا يا العزيز عفوا. Ils sont beaux nos artistes, ils sont beaux, ils sont gentils, ils sont humbles. Ils font de leur mieux، المجهودات كاع باش يبدوا حاجة مليحه. Je suis fière de vous, franchement. والله I'm proud of you, vraiment. Bonne continuation. ان شاء الله يا Je sais que واعره، c'est difficile. ماشي سهله. Mais راكو ديروا فيها. على بزاف. على بالي، fière de vous, les gars. ان شاء الله يا رب. OK، Black، Black Primo، Black. ستا Cardi B تاعنا. Yeah, man. كاين deux feuilletons ان شاء الله لهذا رمضان. ان شاء الله. وكاين فيلم سينما اللي غادي نصوروه مور رمضان. Je pense راه معاها، je pense راه معاها. هو ما على بالاش، بصح انا على بالي. انا فاهم، هو راه لعبها ما على بالاش، انا على بالي بلي على باله. I don't know, man. Yeah. Sinon فرحت اللي راني معاكم اليوم، والله فرحنا بزاف، فوتنا bon moment. مومو انا fan تاع صاحبي، تلاقيته اليوم، vrai. شرف ليا. Ça fait plaisir. شرف ليا. نوميديا صايتي اختنا، على بالي كنتي باغي تقولي لي وانا ثاني وكاع، واه نوميديا ثاني. هذا اللي اختار لنا فيه vrai artiste. Artiste، artiste. ان شاء الله. Sinon والله يخلينا ديما مجموعين، نتلاقاو غير في ساعة الخير ان شاء الله. Merci beaucoup، ربي يحفظكم، شكرا. ديت. Yeah. Bon، على جديد كيما كريمو خويا، انا نبريباريو حاجه، bon ماشي مع، على كل حال on prépare quelque chose pour رمضان ان شاء الله. برك. نعم. بان هذاك الطفل تاع كيندر. Non. صح ولا لا؟ لا كيندر شوكولا، هذاك طفل صغير ولا غير تقول انت كبرت. هو خير مني ولا انا خير منه؟ كيف كيف beau les deux. Algérien خير من هذاك l'Allemand عيان. L'Algérien est plus charismatique, non? Ils sont chauds. Bah. Pour les projets, إن شاء الله 2024, on a un long métrage en préparation, plus une ou deux séries في رمضان، مازال ما على بالي. وعندي أنا une boîte de communication que je salue على كل حال، je ne citerai pas le nom, mais ils se reconnaîtront. On a des petits projets هكذا et on fait participer quelques artistes, quelques nouvelles têtes comme moi, hein, qui الشعب الجزائري مازال ما يعرفني، mais إن شاء الله on leur prépare de belles surprises. Merci beaucoup. وشكرا على الاستضافة. J'ai fait de très belles rencontres ce soir en plus des artistes، ما شاء الله. Vraiment Momo، Moaz، Abir، Numidia. Numidia، Krimo، vraiment la classe. Parlons de الشعب الجزائري، البارح j'ai eu une petite question. قالت لي نوميديا حبيت نولي acteur، est-ce que نقدر هنا؟ قلت لها ال plus difficile c'est pas que تولي actrice ولا acteur، قلت لها ال plus difficile هو ان يتقبلك الشعب. قلت لها وين تقبلك الشعب ورضى عليك راكي هانيه. قبول هو كلش صح. صح ولا لا؟ ولا نقدر نقول حاجة قبل ما الشعب يعني يشوفك. انا je pars du principe qu'il faut croire en soi d'abord، parce que انا c'était pas évident du tout pour moi باش لحقت لهذا ال niveau. شغل امنت بروحي وامنت ب les projets، ومن بعد quand tu fais tes preuves الناس يعيطوا لك، ومن بعد petit à petit tu montes في les échelons et الحمد لله vraiment. Mais شغل حتى واحد ما يزيد هكذا artiste ولا on le devient، on est artiste mais c'est un travail comme tous les autres. وكي نشوف هكذا le résultat autour de moi، en plus on est tous jeunes، هاي جاي une génération في الجزائر 2024 ان شاء الله. ان شاء الله. C'est vrai qu'il y a une génération montante qui est très très Exactement، صح. qui est très chaude. Croyez en vous, believe in yourself. Peace. تحيات، ما كاش تحيات لي من تقول السلام عليكم ابي امي؟ على كل حال la famille، les amis، bon ils sont trop nombreux، ما نقدرش، je peux pas tous les citer على كل حال، mais même تاع فرنسا، partout dans le monde et les Algériens surtout، ما شاء الله، merci beaucoup pour tout le soutien، tout l'amour. Bah, je t'en Le prie. plateau، la régie، tout le monde، les musiciens، Ah, le bah, je t'en public. prie. Bravo، bravo à vous tous. نقول لك الحمد لله اللي تلاقيت مع نوميديا، عندي 10 سنين ما تلاقيتش بها، اختي، اختنا المدلله العزيزه. عندي deux singles، واحد على الوالده، على الام، وعندي single اللي دركا كنت نغني فيه، وان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله. وان شاء الله الحمد لله ثاني كي عرفنا les artistes هذو، ما شاء الله، ناس ملاح وناس عاقلين وظراف وكل شيء. وتحياتنا الخاصة لل public من القلب الى القلب. ما ننساش الوالده وما ننساش المدام، وباينه هكا على بالك وليداتي، واللي نسيتو يسمح لي، وخويا فؤاد وامين ال manager، نعطي لهم تحية من القلب الى القلب. وحنا ما قلتيلناش من نقدم. انا جاية لك، اعطيني تحياتك، ليه تقدم تحياتك؟ شاب. مامتي هي الاولى، الام ما العزيزه. نحبها بزاف. ربي يحفظها لك. تحية ونقول لها ربي يطول في عمرها، امان. تاتا امال، ربي يحفظك حبيبي. الله يحفظك نوميديا، شكرا. الله يعيشك. ونقدم تحياتي للوالد تاعي، للناس اللي يحبوني، المتابعين تاعي، الشعب الجزائري كامل داخل وخارج الوطن. وتحية ليك، تحية للجمهور، اوركسترا كاع، دي جي ميسو، شكرا. شكرا شكرا. C'est bon، tout est OK. شوية واحد حب يزيد كلمة يحاسبكم. نديروا تحية للام والوالدين، ربي يخليهم لنا ان شاء الله. إن شاء الله. واللي ماتوا آمين لهم يا ربي يرحمهم ان شاء الله. امين. واحلى تحية الكامل اللي راهم يتابعوا فينا، الجمهور، موتوا عليكم، ça fait plaisir اللي كنا معاكم. قبل ما نختموا l'émission كاين le duo تاعي انا ومومو. Arrivederci. مرحبا بك مومو. شكرا نوميديا. Go. Allez, je veux que tout le monde هكذا كاع. يلا يلا et tout le monde كاع نصفوا. C'est une très belle chanson. قال يعشقوا من القلب وكاع المغبنه. هيا. لقيت روحي وحدي. وراكي زيدي تبعدي تبعدي. ما قديتش الفراق صاير. حبيبة قلبي انت تداوي. لقيت روحي وحدي. وراكي زيدي تبعدي تبعدي. ما قديت الفراق صاير صاير. حبيبة قلبي تداوي. عشقها فات الحدود، راني نرقد بيها والنور، وإلا بغيتيني نتكالما جيبيها لي يما. عشقها فات الحدود، راني نرقد بيها والنور، وإلا بغيتيني نتكالما جيبيها لي يا زينة. نديرو با للقدام للقدام. سمعيني وإيكوس. عليك انتي انا نموت. يردوا ليا. نديرو با للقدام للقدام. اسمعيني وإيكون إيكون. عليك انتي انا نموت. عشقها فات الحدود، راني نرقد بيها والنور، وإلا بغيتيني نتكالما جيبيها لي يما. عشقها فات الحدود، راني نرقد بيها والنور، وإلا بغيتيني نتكالما جيبيها لي يا زينو. نقولها اليوم ما غاديش نخبيها، عشقك انتيا صرت على قلبي، يا نديك انا يا يديك ربي، حتى القانون تلقاني في كتافك مظلوم ولا ظالم، من موراك انتيا نهاية العالم، صاي قلبي يبغى وليك استسلم، ما نخدع ما نخون، انت يا ال passé الحاضر والمستقبل، يا ندي الشوق لو كان تهديني نهبل، وما شريتي وليد ولا انت نبغيكم مازال. Bébé d'amour توحشتك توحشت الحنانة، mon bébé. توحشت الحنانة. Oh mon bébé d'amour, on est là ونعيشو بلانا. ويلي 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 كان تروح تخرج الروح. ويلي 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 ما تخلينيش ماشي مسموح. ويلي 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 كان تروح تخرج الروح. ويلي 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 ما تخليش القلب مجروح. ايوه ويلي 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 ويلي. شكرا. ميرسي بانجا.